نحن حاجتنا ب les 3 points تاعنا، وما يحبوا يكبشوا ما الفايدة في les 3 points ناخذوهم. وزيد عندي انا برجولية championnat مازال طويل، مازال اكثر من 10 ماتشوات يعني. طبيعي يظهر لي نعرفوا شنو يلزمنا توا. مقابلات الكل اللي مازالوا قدامنا مقابلات صعاب، يلزمنا ننتصروا ونستنيو les adversaires directs بتاعنا شنو باش يعملوا. يظهر توا كل شيء مازال ما تلعبش، المنافس المباشر بتاعنا مازال عنده مقابلة ضد بعضهم. كاو علينا احنا كي ننتصروا ونستنيو les résultats نتاع l'adversaire. بالطبيعة يظهر لي فما حاجة في الكورة الناس الكل يعرفوها، الربح يجيب الربح. ان شاء الله احنا توا ثلاثة مقابلات منتصرين مع مقابلة ال coupe، ان شاء الله نكملوا مع المقابلة هذه ون enchaîne la quatrième victoire consécutive، وان شاء الله ربي معنا. صحيح ماتش مهم برشا، معناها لازمنا نركزوا فيه le maximum باش نكونوا حاضرين في المباراة هذيا، حاضرين معناها باش نجيبوا ثلاثة نقاط. مباريات صعيبة مرينا بهم في ال retour، شفنا معناها نربحوا واحد بلاش. صحيح البطولة توا ولات كل فرق معناها عندها الأهمية نتاعها، وزيد مستير عندها برشا ما ربحتش. نتصور معناها باش يكون مباراة صعيبة ياسر، لازمنا نكونوا مركزين بقدرة ربي باش نفوز بثلاثة نقاط ان شاء الله. مستير تعدى بفترة صعيبة، لازم نعرفوا نستغلوا معناها اللي هما داخلين في ال doute، نستغلوا هذا بال entame de match، نعرفوا كيفاش ندخلوا في الماتش من الاول، نحاولوا نقتلوا الماتش، ونحاولوا ان شاء الله ناكدوا سلسلة الانتصارات اللي عملناهم، وان شاء الله ربي يوفقنا نروحوا ب 3 points ان شاء الله. Oui, on compte avoir un match. لقاء صعب أمام فريق لديه حلول مختلفة، خصوصا أن الاتحاد المنستيري يملك لاعبين ممتازين على المستوى الفني، وبالرغم من نتائجهم السلبية يبقى هذا اللقاء صعبا على الفريقين، وسنعمل على الانتصار والعودة بثلاث نقاط ثمينة. On est positif et on espère de remporter les trois points qui sont en question.